حل المودلز الموجودة في كتاب المدرسة في السكول بوك. Choose the correct answer. 5 tens equal 5 times what؟ أنا عندي كلمة tens بحط بدلها 0، أو لو عندي 0 أشيله وأحط بداله tens، يبقى 5 tens equal 50، يعني equal 5 times 10. 5 6 equal ولا greater than ولا smaller than 6 6. ال 5 6 دي أكتبها كده 5 over 6. طب which one is greater؟ is 6 6 greater. Which of the following represents an odd number؟ احنا اتفقنا ان ال odd number بيتعرف من اليونتس بس، مش لازم ابص على التنس والهندردز. هنا دي 6 تبقى even number، ال 2 even number، يبقى ال 5361 هي ال odd number. Which of the following fraction represents fourth؟ مين فيهم الفورث؟ تعالوا نبص ده كده. How many total parts؟ بعد عدد التوتال parts 1 2 3 4 5 6 7 8، يبقى التوتال parts 8. How many shaded parts؟ 3. في حاجة مشتركة بين ال 3 وال 8 هما الاتنين موجودين في times table حاجة معينة؟ No. هنا how many total parts؟ 8. How many colored أو how many shaded parts؟ 4. في حاجة مشتركة بين ال 4 وال 8 هما موجودين، هما الاتنين موجودين في الريزلت بتاع التيبل معين؟ يس، موجودين في الريزلت بتاع التيبل 2 وموجودين في الريزلت بتاع التيبل 4. يبقى هخليني في تيبل 4، ببص للتيبل الجريتر، يبقى هقول 4 divided 4 equal 1 و 8 divided 4 equal 4. يبقى أنا كده عملت له simplify. This shape how many total parts؟ 8. How many shaded parts؟ 2. ال 2 وال 8 الاتنين موجودين في تيبل حاجة معينة مع بعض، موجودين كريزلت في تيبل حاجة؟ يس، موجودين ريزلت في تيبل 2. يبقى هعمل divided 2. 2 divided 2 equal 1 و 8 divided 2 equal 4. يبقى هو ده number C بيعبر عنه الفراكشن الفورث. 7 plus 2 7 equal what؟ الدينومينيتور بيفضل زي ما هو وبعمل plus أو minus للنوميريتور. 1 plus 2 equal 3، يبقى 3 7. The suitable units of measuring the length of a pencil is. عايزة أقيس البنسل، هقيسه بالمتر ولا السنتيمتر ولا الكيلومتر؟ بالسنتيمتر. The side length of a square its perimeter is 20. البريمتر بتاع square 20. طيب البريمتر بتاع السكوير هو equal ايه؟ L times 4. L دي اللي هي اللينث بتاع السايد بتاعه times 4. يبقى أنا عندي البريمتر على بعض، يبقى أنا فاضل لي إيه؟ فاضل لي أجيب اللينث. هجيبها إزاي؟ 20 divided 4 equal 5. يبقى السايد لينث بتاع السكوير 5. Which of the following number represent an even number؟ an even number. مين فيهم even number؟ 363 divided 3. 3 divided 3 equal 1 و 6 divided 3 equal 2 و 3 divided 3 equal 1. يبقى ده not even number. 4 tenths plus 100. 4 tenths يعني 40 و 100 يعني في 0 في اليونتس، الاتنين فيهم 0 في اليونتس والاتنين even numbers، يبقى التوتال بتاعهم هيكون even، يبقى number E. طبعا number C multiply على طول، مش محتاجة اعمل multiply لكل النمبرز دي، هي 5 times 5 هتبقى equal 25. هقول 5 and carry 2. اول ما حطيت 5 في اليونتس خلاص يبقى ده كده odd number. The area of this figure equal how many triangle؟ ما قاليش how many square او how many rectangle عشان اقول 1 2 3. how many triangle؟ يبقى 1 2 3 4 5 6 triangles. The number is multiplied by 213. يبقى what times 213 equal 21,300. يعني زودت 2 zeros، يبقى أنا عملت multiply في إيه؟ أهو كان 213 بقى 21,300. إيه اللي اختلف فيه؟ في 2 zeros زادوا، يبقى أنا عملت multiply by 100. A father wants to distribute 183 pieces of chocolate among his 3 sons. Then the share of each son equal how many pieces؟ يبقى هعمل ايه؟ هي هنا divided او distributed، يبقى هعمل 183 divided 3
1 divided 3 doesn't work، يبقى هحط 0 واخد ال 18 على بعض. divided 3 equal 6 و 3 divided 3 equal 1. يبقى ال 0 on my left hand will fall down، يبقى فاضل لي 61. The normal human's temperature، السؤال ده مهم جدا لازم يتحفظ. ال normal human's temperature درجة حرارة الإنسان الطبيعي 37 degree، ما تلخبطش بينها وبين ال 73. If 206 times 2 equal 412 then 412 divided 2 equal 1. التايمز والديفايدد عكس بعض زي البلس والماينس. دول كده عملت لهم multiply ادتني result، يبقى لو خدت result عملت لها divided واحدة فيهم هيبقى equal التانية على طول. 400 divided 2 هيبقى equal 206. طب 412 divided 206 هيبقى equal 2. Ahmed wants to buy 135 notes. If the price of one note is 8 pounds, then the total money he wants to pay. يبقى محتاج قد ايه؟ هو عايز يشتري 135. البرايس بتاع الواحدة بس 8. طب أنا عايزة التوتال، يبقى هعمل multiply 135 times 8. هنا مديني choices، يبقى هختار multiplying 135 times 8، مش عايز result. The fraction if added to 4 6 the result will be 1. يعني what plus 4 6 equal 1. يعني ايه 1؟ يعني 6 6. يبقى 6 6 minus 4 6 equal what؟ 6 minus 4 equal 2. يبقى والدينومينيتور طبعا زي ما هو، يبقى 6 minus 4 equal 2 و 6 في الدينومينيتور بتفضل زي ما هي، يبقى 2 6. telling the time، هنا it's كام o'clock؟ أول حاجة بنبص لللونج هاند. اللونج هاند عند ال 5 عند ال 11. ال 11 بكام minutes؟ ب 5 minutes. 5 past ولا 5 to؟ 5 to. طيب احنا هنا لسه ما وصلش عند ال 6، هو between ال 5 وال 6، يبقى it's 5 to 6. لأن في ال 2 ببص للهاند لللونج هاند، هي في مكان بتاع الباست، يبقى الشورت هاند بختار النمبر الأقرب للهاند بتاعي. The perimeter of the opposite figure، هنا عايزة أحسب البerimeter. دي كده 5 plus 3 plus 5 plus 1 plus 2 plus 1 plus 2 plus 1، وأشوف الريزلت هتبقى ايه. The probability of appearance of an odd number when tossing a die once. احنا اتفقنا ان كلمة die يعني الزهر بتاع الطاولة مثلا او السلم والتعبان او anyway الحاجة اللي بنلعبها بيه. البروبابيلتي بتاعت ظهور odd number، هي النمبرز اصلا بتاعت الداي كام؟ 6، يبقى هعمل down 6. طيب كام مرة ممكن يطلع لي odd number؟ مرة ممكن يطلع لي 1، مرة ممكن يطلع لي 3، ومرة ممكن يطلع لي 5، يبقى 3 6. طيب ما فيش عندي هنا في التشويس 3 6، يبقى هعمل ايه؟ هعمل simplify. 3 و 6 هما الاتنين موجودين في تيبل كريزلت في تيبل 3، يبقى هعمل divided 3. 3 divided 3 equal 1 و 6 divided 3 equal 2، يبقى half. The probability of the impossible event، احنا قلنا ال probability of the certain event is 1. ال probability of the impossible event حاجة مستحيل ان هي تحصل، يبقى احتمال حدوثها قد ايه؟ 0. 2 years and 1 month equal how many months؟ 2 years ب 24 months and 1 month يبقى equal 25 months. 16 divided over 24 equal 4 over what؟ احنا قلنا بنبص على الحاجة اللي موجودة عندي منها 2 سواء numerator أو denominator. هنا اللي موجود عندي منه 2 النوميريتور، يبقى 16 بقت 4 ازاي؟ عملت multiply 4. أو أقول ال 4 بقت 16 ازاي؟ عملت multiply 4. 4 times 4 equal 16. يبقى ايه النمبر اللي لو عملت له times 4 equal 24؟ 6 times 4 equal 24، يبقى احط تحت 4 تحت 6. الطريقة بتاعت الديفيجن ان انا اقول 16 divided 4 equal what؟ equal 4.
ال4 دي عملت ال 16 divided 4 equal 4. يبقى هنا كمان هقول 24 divided 4 equal what؟ هيبقى equal 6. 5 kilograms plus 275 grams equal how many grams؟ ال 5 kilograms دي يعني 5000 جرام plus 275 يعني 5275 grams. 300 و 400 minus 10 times 2. Which one is greater؟ ال 10 times 2 دي ب 200. يبقى 400 minus 200 equal 200. Which one is greater؟ 300 greater. The opposite figure shows the numbers of hours of studying for the group of people. إيه المطلوب؟ State the name of the pupil who study the greatest number of hours. مين الستودنت اللي بيذاكر أكتر عدد ساعات؟ يبقى هنا أعلى لاين عندي عند 6 اللي هي سلوى. يبقى the pupil is سلوى. 236 times 4 في المالتيبلاي بنبدأ باليونتس. 4 times 6 equal 24. 4 and carry 2. 3 times 4 equal 12. 12 plus 2 equal 14. 4 and carry 1. 2 times 4 equal 8. 8 plus 1 equal 9. هنا عندي كانت 4 في السيم باترن. 4 بقت 40 بقت 400. يبقى كل مرة بزود 0 beside the number. يبقى بقت 4000. يبقى 4 واحط جنبيها 4 zeros 40,000. The ascending order for the following fractions. عايزة أعمل ascending arrange ascending للفراكشنز دي. ينفع أعمل للفراكشنز arrange وهم لا النوميريتور بتاعهم قد بعض ولا الدينومينيتور بتاعهم زي بعض؟ ما ينفعش. مين أكتر حاجة متكررة عندي؟ النوميريتور. يبقى هو أسهل حاجة أقدر أخليهم كلهم زي بعض فيها. 2/8 دي عايزة أخلي النوميريتور بتاعها 1. هخليه 1 إزاي؟ هقول 2 divided 2 equal 1. زي ما عملت في النوميريتور هعمل في الدينومينيتور. يبقى ال 8 divided 2. 8 divided 2 هيبقى equal 4. كده أقدر أرتبهم كده fractions عادية half وquarter و6 و5. يبقى هرتبهم إزاي؟ هقول في ascending we go up from the small. which one is the smallest fraction؟ اللي ليه highest denominator. يبقى هبدأ بالsixth وبعدين الفifth وبعدين الكوارتر وبعدين الهاف. color the quarter of the opposite flowers. احنا عايزين الكوارتر بتاعهم. طيب هما كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. هما 8. يعني عملت للدينومينيتور اللي هو التوتال بارتس تايمز 2. يبقى النوميريتور كمان هعمل له تايمز 2. يبقى هعمل coloring ال 2 flowers من ال 8 flowers. عمرو bought 4 jackets if the price of each one is 375. find what عمرو paid. هو البرايس هو اشترى 4 jackets. البرايس بتاع كل واحد فيهم 375. يبقى عايزة التوتال. يبقى هعمل multiply 375 times 4. 5 times 4 equal 20. 0 and carry 2. 7 times 4 equal 28. 28 plus 2 equal 30. 0 and carry 3. 3 times 4 equal 12. 12 plus 3 equal 15. يبقى 1500 pounds أو LE. Arrange the following in an ascending order. احنا قلنا ascending we go up from the small to the big. يبقى 2 days and 2 hours ولا 48 hours ولا 5 days. الأول نحسبها كده. 2 days and 2 hours. طب 48 hours دي عبارة عن 2 days. يبقى هرتبهم from the small. مين ال smallest one؟ 2 days. وبعديها على طول 2 days and 2 hours. وآخر حاجة عندي هتبقى 5 days. The last question. The following table shows the marks of some pupils in math in 1 month. هنا عندي أحمد 25. المطلوب مني represent data by bar chart. bar chart يعني هعمل اللاينز بتاعتي. هنا عند أحمد 25. يبقى هطلع من عند أحمد كده لحد ما أوصل ل 25 وأعمل البار بتاعي بالرولر طبعا وهعمل له coloring. بعد أحمد في مها 30. يبقى هطلع باللاين اللي عند مها عند ال 30
واعمل بالرولر لاين كده وانزل بيه عند كلمة مها واعمل له coloring. وبعدين مي 20 يبقى هطلع من عند مي لحد ما اوصل كده عند 20 واعمل لاين صغير كده وانزل لتحت واعمل له coloring. باكد ان بالرولر ما ينفعش ابدا من غير رولر. عند محمد عنده 45 مارك يبقى هطلع لحد 45 واعمل اللاين بتاعي واعمل له coloring.